اقول لك خبر. باكر ود اخوي الدكتور ده جاي من اوروبا. ايوه، انا عندي اخوي قاعد في اوروبا دي 35 سنه. ما شاء الله، ما شاء الله. عنده ولد جاي باكر. جاي بكره؟ امه خواجيه قاعده مع اخوي هناك. خواجيه؟ ايوه، عنده فريد ولد، وابو الولد اخوي هنا. الدكتور قال ولده ده مرسل مين عشان يعرف اهله. ما شاء الله، ما شاء الله. بكره جايين هنا. يعني انت قبل كده ما شفته كله كله؟ انا قبل كده ما شفت الولد، لكن عاد الولد بوصلوه بيومه. والله. ابوه ما كلس. ما شاء الله. ابوه ده كلس. ايوه. ابوه ود الفراس. فارس. والله كلس ود الفراس. ها، باكر بتشوفوا من وشه كلس. والله انا خايف الحله دي تقوم جاريه من عيون الشرار. ايوه. فراس. ود فراس. هاي. وجداد فراس. والطهوجة. والتخوية. هيا. والتخوي وصل، والتخوي وصل. ده بيت ولا ولد؟ غاية اخوي رسل لي في البرغيه، قال لي جايك ولد. لا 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 لا، عامل الجاية دي بيت، علي بالطلاق بيت يا اخوانا، دي بيت علي بالطلاق بيت. هاي بيت ولد بيت بيت. انا ناس غيرته حسب علمي. دكتور محمد الكلس اخوي ده قال لي مرسل لك ولدي، السعر شنو علينا؟ يا اخوان، الخصل بنات، لكن في شنو؟ الخصل بنات، لكن في شنو؟ بنات اوروبا ما عندي شنوات عاد عاد. كان اللي تاكد ولد ولا بنت يا زوجته؟ زوجته. العمدة قال شفته. زوجته اللي تاكد ولد ولا بنت؟ ده جاي. How are you? How are you? ود اخوك لا، انت بنت ولا ولد؟ انت ود منو؟ ود اخوي انا. حامد. حامد، حامد، ايه، حامد الكلس العمدة. محمد. خوي، هاي خوي. My name خالد. خالد. يا هو عمدة في البرغية قالوا خالد. لكن انت خالد ولا انت خالد؟ انت منو؟ My name خالد. انت خالد؟ Yep. ولد ولا انت بنت؟ بنت ولا ولد؟ هو قال لك انت ولد ولا بنت؟ انت بنت. كده شغيتك على الله. You، انت you خالد؟ Yep. التراب ده ما في خشمان لا. العمدة. اي. الزول ده سوقه على الديوان وتفحصوا كويس يا اخوانا. جنه طبيعي، جنه اسمعوا طبيعي. كلامي عمدة. اي. الخرصل خرص البنات، انت في شنو؟ في شنو؟ ده انا تربة ما عندهم شنب. بلد اوروبا عندهم شنب. عندي شنو؟ ايه ايه. بتاعه طبيعي. You اشوف تخلي الناس. شفتوا؟ شفتوا شوف المصيبة جاتنا دي. سكتنا. هي الخصبة you خالد. Yep. Yep, yep, you خالد. Yep.